السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام. هذا جارنا ستيف. اهلا وسهلا. ويلكم ستيف. المملكة الحمد لله تفتح يعني صدرها أرضها وأبوابها، وقبل ذلك صدور أبنائها للترحيب بالناس جميعا. وأيضا ما أسعدنا وهذه من بركات المملكة وخيراتها وترحيبها بأبناء العالم أن الله يعني شرح صدر الإسلام. كلمة يا شيخ. طيب. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. ما شاء الله مبارك. ما شاء الله. الحمد لله اللي هدانا. الله أكبر. أهلا وسهلا. So, Shahada in English is that I bear witness there is no God but Allah. And Muhammad is his messenger and servant. And also Jesus and Moses. Because in Islam we believe all the messengers are the messengers of Allah. Yeah. الحمد لله.